درجات من معاملو جبر هندا فوس دركا جروان دلغنيف نمني الرجالت أن الأمس خيخني في التنقولة بولاديمو وان دندين ينوتوني في خانة قافتكو أورينتيشني خنن كيرن سافي كلام يدا في جلدي سفارة ولي جامني أورينتيشني خننميف دي كانت جلدين نكمي ها دي خنني في قرطم ميدان داخينسا إيسا لفقوت توكو اللي لفقوت جاني بنينسو تاخنن شمبر رودان اللي برارو yeroo kana namuutu osoo ni siyoosii jalqabaa fudhannaa waan isii sayira tokkoffaa baan shimbirroon bararuudhaan qurxummiin bishaan seenuudhaan akkasuma hundi isaaniitti illeen qalamallee moofaruudhaan marsaa lammadaa hojii isaanii kana wal jala jijjiiranii yaalii eegalan ta bishaanii giiliin irraa dhumte ta qotteedhaan gaara qortu mukni qotteen irraa dhumte qalame isa duraan qotu san bishaan seene boqoqeebbe marsaa lammadaa yaamaniiti orienteeshinii kannaniif ammas wahuma isaanii kadan daansan sii fidan إنما إفيد التقنّم ميو هند ثاني إفيد التقنّم تي قرطمين سلا تكفى بشان دا قنباتة إفيد أفيد أكاسو ميو على مين بقول خورون تكفى باتسان أما أنت نخوتين رارم تي دم تي وامبرايال خناف أكي سلامتي نموتو هجيج درجة جونس هجوم مسات شيرينس هجوم مسات وصوني في خبوب بانو تاتي وننوتي وقاني مو يرو دود بندو قلمانيكا تولتي وقاني نوتاني إفيد دوداتو مدرسان تيف جباتشو كمنا carraa kanaan namni nan bagatteen isiniin geejuu gaa namni islaamaa kan lubbuudhaan arragee hundaa'u antum bikhair taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal jechuun barbaada egaa ammoo namni ani akka nama takkatti irraanfachuu hin dandeenye barsaa kiyya sheekh Jamaal Khaliifaa hafidahullahu bakkeetaan jiranitti rabbi isaanaatis taqabbalallahu minna wa minkum antum bikhair kulla aam warra baranaa kabara hedduu isaaniin jechuun barbaada wabillahi tawfiq توليكا قدا قالتو ما هندي كيسانيو ساعتين كينيا اللي باقي نجلا ديمي تنين جنا مستمعين إن شاء الله نمي أنا سرتي قالتي فتشو هندقني أكن جرو شيخ خيا برسيسا كيا شيخ جيلان أدانو كان مقالا نجيل بورانا ترجمو بقى ربين عمري سن ديرسي قويا كوجا قويا قدا كان سن جهه ربين ور برهدو إسن هاتاسسو جتشوني بربادا أكسما جامعة ولي قال درجوت مسلمة مقالا نجيلتين هندي كيسان كان ديرتيس كان شمرة بقى ربين سن جهه بكم جرتني عيد كيسان عيد جمتشو عيد مبارك عيدكم عيد سعيد إسن جتشو بربادا فجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته توليكا قدا قالتو ما كهندي كيسانو يامي سكين أواتني إرجع وهيتين درجة سكنا كابا سكنتا عيدا كنا والكبسيسي جتني اتيادني تنين اسم إبسي أسي ترجمتني إرجالي وان اسم برجل وربي اسم بركة هرّا درجة تبرانجه كيساني قدا قالتو ما اسم جنة كايرون كينيا ما فوانو دانجسي جرو سكنتا كينيا كانومان قولمنا قدا قالتو ما اسم جنة تولي كبجمتوتا دعوتوتا كينيا تولي كبجمتوتا دعوتوتا كينيا الردي بني أمالي عيدا برنا كبره جريه بقى عيدا الفطر وقا كمتوكو في البافوري في أفورتميشان أكل كوبس هجرات إشنين جهة إشنين جنة حواس مسلمة كم بكا مرا جروفن دانو كم فودا تي في نورين سجنتا كان دعوتا جرتن هندي كينانو بقى عيدا كان إشنين جهة إشنين جتة سجنتان كينيا هرا واه إدارتي كيستو درجوت الرتي يفتى عيني أكمته كأبا وانجرورتك أبنيتني لهاني إرجالي هدو الرا فرتني جرتو جنتين عبدي كمنا ويا عيدا درجة جيسي كنا كرا شريعان إسلاما إسا هيمتين عيدا كنا جيف فتشوك أبا وانجلو إرجان أشرتي دبرتي ننجرتي أكسما رمضان بودا جين رمضان جدو قال لينجيتي وان تاتيف وان رمضان را لينجينك